في الوجهة هاد المرة كانت الأربعة ديال العياشة، الشمال ديال المغرب. مشهورة هاد المنطقة بواحد اللعبة سميتها ماطا، اللي هي من التقاليد العريقة ديال الناس جبالة، وتتكون بالضبط في الفترة ديال الحصاد اللي تتعبر اليوم هاد الرياضة على الفرحة ديالو. قبل ما يبدا الاحتفال تيختاروا 3 ديال النساء باش يخيطوا العروسة ويزينوها. فمن بعد ما تيساليو تيعطيو ماطا للشاب اللي تيكون فيه واحد المواصفات، مثلا يكون عنده العود قوي وسريع، تيحذروه باش ما يضيعش منه وياخذوها منه قبائل اخرى. تيكونوا الناس فرحانين وناشطين وتيبداو يلعبوا في الميدان، وتيبدا الصراع بين القبائل، صراع حبي على ود هاد الرياضة وعلى ود هاد العروسة ديال ماطا، باش شكون اللي غادي تبقى عنده العروسة. الله يهديك غزالي ورفاق وشوف من حالي ولا تمشي شي. والله يهديك غزالي انا يا ماشية بحالي ولا نجي. الله يهديك غزالي ورحام وشوف من حالي. واللي تيربح في الاخر تتكون هما القبيلة اللي قوية في ديك السنة واللي خلات عندها العروسة ماطا. الله يهديك غزالي ورحام وشوف من حالي ولا تمشي شي. الله يهديك غزالي ورحام وشوف من حالي لا تمشي شي.